سلام سلام. اليوم جيتكم بوصفه تاع عصير تاع الورشات اللي هو عصير تاع شوينغوم، كاين اللي يعيطوا له عصير تاع المالديف. يجي بزاف شباب وبنين، surtout شيرات في المناسبات، في الخطوبة ولا anniversaire، يجي بزاف بنين. تقدروا ديروه كتقديمات راقية. نبداو، غادي نروحو نخدمو مركز الليمون. هنا ليم قطعته، هذاك الكشور رابيته، هذاك ندسه من بعد نخدم به كاطو. شوفوا، قلعوا له كاع القشرة البيضاء. الليم قلعوا له كاع القشرة البيضاء من الداخل، من برا العلف، باش ما يجيكمش مر. غادي نقطعوه ونزيدو عليه السكر. كمية ليمون اللي عندكم نوزنوها ونديروا نصها سكر. غادي نكتب لكم المقادير ونخلوه يبات ليلة كاملة. كيما قطعته وخليته يبات ليلة كاملة، يطلق لنا كاع الماء تاعه. من بعد غادي نطحنه في ال hachoir ونصفيه. كيما راكم تشوفوا، غادي نتحصلوا على مركز الليمون. هذا مركز الليمون تخدموا به الشربات، تخدموا في رمضان، تخدموا به هاد les jus تاع الخوخ، تاع كل شيء. من بعد نحط لكم les recettes الاخرين. وهنايا تحصلنا على مركز الليمون. غادي ندير الماء كيما راكم تشوفوا، الحليب والسكر، ونزيد مركز الليمون. غادي نديرو غير شوية خاطش راه عندنا مركز déjà مركز. نعطيكم normalement كتبت لكم المقادير. ونزيد l'arôme تاع الشوينغوم قد ما نتحصلوا على اللون. غادي يجو هاد ال jus بزاف بزاف شباب بزاف. ومن بعد نخلوه يبرد. تبغوا ديروا la glace في الكاس. هنا الكيسان ديكورتهم بشوية سكر، زدت عليه arôme تاع شوينغوم ودرتهم في الكوشة. كانت حامية طافيه، غير دخلتها وخرجتها، زدت له قطرة تاع ماء وديكوريت به الكيسان كيما راكم تشوفوا. هذه la recette تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم.